تبدا قراءة الملخص ومن بعد تقرا كاع السيناريو، تفهم l'histoire تاع حقه من A jusqu'à Z. C'est خطا كبير تاع الممثل اللي يقرا غير ال passage تاعو. يقرا، voilà، كاين بعض الحين نشوفوا ممثلين sur place يبداو يقراو ويحفظوا ويدخل. تقدر sur place تبدل في les dialogues، بصح باش تعرف المعنى ولا تعرف ال personnage c'est لازم لك تقرا كامل السيناريو، puisque علاش؟ كاين وين يدور اسمك في حلقة واحدة اخرى ماكش فيها انت، mais اسمك يدور ويحكوا عليك ويحكوا على ال personnage تاعك، يحكوا عليك، يقولوا زعما par exemple يحكوا عليك باللي نتايا قبيح، سراق، عفسه هكذا. donc لازم عليك تقرا كاع السيناريو من A jusqu'à Z، انت فيها ولا ماشي فيها. تما باش تفهم وتعرف، تما تفهم باللي هذا حقه انسان dur، حاكم secteur. تما واش دير انت؟ باينة بلي انا وليد quartier populaire، شفت عباد اللي حاكمين secteur كيفاش يتعاملوا، كيفاش يديروا. عمري 37 سنه، حياتي كاع وانا عايش في quartier populaire. ما شاء الله. donc ومن بعد واش عندك؟ عندك ما تبعش، ما تكوبيش على les films، puisque حنا ماناش عايشين كيما les films américains ولا les Égyptiens. Les Égyptiens عندهم mentalité في la mafia تاعهم. les Américains mentalité واحدة اخرى، ايطاليين اخرى. حنا les Algériens عندنا mentalité واحدة اخرى كامل. حنا عندنا شغل كاين اللي بالمواس، كاين اللي غير بالسيوفه، كاين غير اللي بال clan d'arrêt. كاين انا نتبع على حسب الاحياء الشعبية تاعنا كيفاش كانوا، على حسب نسمع ثاني وش يصرى في الاحياء الشعبيه، كيفاش يتضربوا، كيفاش يديروا، كيفاش يكومونيكيو. يعني تتقرب ايضا من الشعب باش تشوف كيفاش تكون. من عباد ثاني تاع milieu، من عباد تاع هذا الشيء هذايا، باش نقدر نلحق ال message réel. يعني حتى تشوف طريقه الكلام تاعهم، les gestes، les manières اللي يديروهم. اللبسه تاعهم ثاني، parce que اللبسه اللي كنت انا هو اللي نلبس روحي. ما في les costumes تاع الدامه تاع مارس نيغريس، ما انا اللي كنت نلبس روحي و validé par مزاحم، لا لا، l'habillé par مزاحم وسارة بالتيما. donc باش تلحق تقدم دور تاع مافيا وانت ماكش مافيا. يعني الدور يختلف كل البعد وبعيد كل البعد على مارس نيغري. حابة تديني الحبس لو كان نقول لك ايه. يعني ماشي في هذاك le côté، mais بصح يعني بالك في صغرك كنت تضارب ولا حاجه؟ ضاربنا، ما كانش اللي ما نضاربش في صغر. احنا في quartier populaire ما كانش نهار ندخل الدار بلا ما نضارب، mais في les catégories تاع حقه تاع يدخل في واحد بكروسه يدخلوا الحبس. هذاك stage الوحش. هذاك stage قبيح، هذاك stage ماشي تاعي. D'accord.